معناه هو الله فاعلموا أيها الأمم وانهزموا لأن الله معنا. اسمعوا إلى أقاصي الأرض لأن الله معنا. أيها الأقوياء انغلبوا لأن الله معنا. لأنكم ولو قويتم فإنكم ستنغلبون أيضا لأن الله معنا. وأي رأي افتكرتم به يشتته الرب لأن الله معنا. وأي قول قلتموه لا يثبت فيكم لأن الله معنا. أما خوفكم فلا نتقيه ولا نتزعزع له لأن الله معنا. والرب إلهنا فهو الذي نقدسه وهو يكون لنا خوفا لأن الله معنا. وإن كنت أنا عليه متوكلا يكون هو لي تقديسا لأن الله معنا. فسأكون عليه معولا فأخلص به لأن الله معنا. هذا والأولاد الذين أعطانيهم الله لأن الله معنا. إن الشعب السارك في الظلمة قد أبصر نورا عظيما لأن الله معنا. أيها السكان في بلد الموت وظلمته نور يشرق عليكم لأن الله معنا. لأن الابن قد ولد لنا صبيا ودفع إلينا لأن الله معنا. وهو الذي رئاسته على عاتقه لأن الله معنا. وسلامه ليس له حد لأن الله معنا. ويدعى اسمه رسول الرأي العظيم لأن الله معنا. مشيرا عجيبا لأن الله معنا. إلها قويا مسلطا رئيس السلام لأن الله معنا. أبا الدهر الهادي لأن الله معنا. المجد للآب والابن والروح القدس لأن الله معنا. أنا وكل وان وإلى دهر الداهرين آمين لأن الله معنا. ما هو الله فاعلموا أيها الأمم وانهزموا لأن الله